اول رد اللي راح نقولو واخر رد انا حنهضر. ناس بزاف عيطوا لي، باركوا لي، فرحوا لي، تبارك الله، merci beaucoup، يعطيكم الصحة خاوتي، فرحوا، ça fait plaisir. وكاين فئة واحدة اخرى اللي شفت التفاعل تاعها وشفت الهضرة تاعها، c'est tout à fait normal، c'est كيما نقولوا c'est légitime. نفهمكم parce que صعيب الشيء، على بالي que صعيب صعيب، راكم فاهمين، صعيب صعيب بزاف عليكم وما تقدروش تتحملوها، لانه عفسه هادي تجيكم كي الموت، والموت حق. OK، ما عليناش. و même le savoir-faire والخدمة حق. كاينه منها، جاتني la proposition باش نخدم في مطار هواري بومدين، مطار دولي، ناطق رسمي. الحاجة اللي خلات باش انا نكون في هذاك المنصب وتجيني هذيك la proposition، انه مطار هواري بومدين عبارة عن vitrine، c'est la vitrine تاع الجزائر، كي اي واحد يدخل ليها. ما يخفالكمش انه الخدمات تاوعي كيما نخدم، ما نصور لكم le négatif كيما ممكن تشوفوا ال positif. و الخدمة تاعي الحمد لله اللي يهضر عليها العدو قبل الصديق، انه chaque mission اللي نديروها الحمد لله ننجحوا فيها ويكون ال résultat، سواء فتحنا اوزينات، سكنوا ناس، قضينا على امور بزاف تاع بيروقراطيه، et cetera et cetera. لهذا اول شرط اني نبقى في الخدمة ديالي، نخدم social مع الناس، مع الشعب البسيط اللي بدا معايا، انا وياه عندي contrat moral ملي بديت معاهم الى يومنا هذا. يعني ما راحش نخليه ونخدم تماك في المطار، يعني نبقى toujours في الحصص تاعي في الشروق، نبقى toujours كيما كنت، كيما تعودتوا عليا، كيما تعرفوني، كيما تشوفوني. وايضا en même temps راني نخدم خدمتي في المطار وكامل، حاجة عادي عادي. كاين بعض الناس اللي الله غالب عليهم، الله غالب الله غالب. شوف حنا، شوف دير في بالك انه انا نامن بالانسان، الانسان يتامليورا، mais il faut pas يتبدل. الانسان يتطور من الاحسن للاحسن، il faut pas تبقى غير في بلاصة هكا حابس، لازم تطلع تطلع. هذه حاجة كونية ولازم من جميع انسان لازم يتامليورا، لازم يتطور. انا نعم للتطور، انا راني pour باش انسان يتطور في خدمته، لانه على بالي بلي الخدمة راح نديروها ان شاء الله راح تمد ثمارها وتمد ثمار كبار بالبزاف، لانه انا نعرف la capacité تاعي، نعرف الخدمة تاعي، و bien sûr يعرفها العدو قبل الصديق. انا مازال متمسك بالخدمة تاعي الاولى وعندي contrat moral مع الناس هادوما. c'est pas مانيش ندير انا هكا باش الناس تحبني ولا non، انا لانه نعرف نخدم الوساطة هذه ما بين الشعب l'État، c'est ma spécialité، نعرف نخدمها ونخدمها باتقان ونعرفها. c'est pour ça que مانيش حابها تروح لي. اذا الحمد لله ما لو كان ما قبلوها ليش المطار، ما نقبلش بالخدمة هذه. هنا راني جاي بيت القصيد، هنا باش نرد على واحد، سمحوا لي، على واحد الذبابة. مازال ما سنيتش ال contrat، يعني مازال ما عنديش واجب التحفظ، يعني نقدر نهضر à l'aise. الذبابة هدايا شوفوا واش قال. تعيين مستر ابي ناطقا رسميا بمطار الجزائر، مكلف بالاعلام والناطق الرسمي باسم مطار الجزائر. اباك واش راني نتخايل كي قريت الخبر هذا؟ راني نتخايل لو كان مثلا يعني يجيبوا كاش واحد هارب، كاش وزير، ولا تصرى كاش كارثة في المطار، ولا تصرى كاش حاجه، ولا مثلا بعثات دبلوماسية يجوا ولا la différence بيني وبينك، la différence بيني وبينك انت، انه انت كي كنت عايش هنا كنت هكذا تبارك الله معمر بالايمان، رحت برك للبلاد هذيك عرفت ما بين قوسين تشيكيطا، شو كيفاش وليت، لا حول ولا قوة إلا بالله. هذه ما بين قوسين تشيكيطا رداتك هكا، بدلت لك la mentalité تاعك، بدلت لك. التوجه تاعك، بدلت لك الدين تاعك. اما انا عبيدات محمد مدعو مستر ابي، جاني un poste شباب واللي يتمناه اي واحد ويحسدو ويقدروا يحسدوك فيه، mais مديت شروط. الشروط تاعي وراه انه نبقى نخدم للشعب هدايا ونكمل واش كنت ندير، نخدم في المطار، y a pas de problème. مديت شروط، يعني انا هدرت ما انا ما زلت ما حلت، طاحت لي حاجة اللي يتمناها اي واحد، ما زلت ما حلت. alors انت عبد كيما انت طاحت لك ما بين قوسين تشيكي برك رازيت اللحية كامل. ش la différence الكبيرة اللي ما بيني وبينكم و la différence بيني وبينك انه انا كي نتوفى ربي يدي امانته نتدفن يا في العالية ولا في القطار مع ناس طاهرين تبارك الله. اما انت راك تدفن في بلاد الكفار اللي تعاير عليهم، انت اللي طايح انت يا ما على باليش ولا انت وامثالك تعايروا عليهم، راك تدفن في بلاد الكفار في جاردينه شابه، mais يكون على يقين انه او راح يبول عليك شيواوا تاع عجوزه retraitée تكون ماشية في الجبانه اللي تكون مدفون فيها. تحيا الجزائر وتحيا الرجال وتحيا اللي ما يزولوا ما يحولوا. انا كونوا على يقين انه ربي راهو كاتب لي المطار، انا نخدم خدمتي في نخدمها باتقان parce que نخدم، انا انسان je suis un bosseur، نخدم. راني في الشروق، راني مع الزواوله، راني ابي تاع البارح وتاع اليوم وعادي، حاجة ما تبدل فيا. شفتوا la différence بيني وبينكم؟